عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من فكرة توانسة. اليوم احنا في وسط الجمهورية التونسية وبالتحديد في ولاية سيدي بوزيد. ولاية معروفة بالثورة، ولاية معروفة بالفلاحة، ولاية معروفة بطيبة الناس اللي يسكنوا فيها. اما احنا حبينا اليوم نشوفوا وين وصلت في التكنولوجي وفي l'innovation. هذاك علاش انا اليوم فرحان برشا باش نقسم معاكم حلقة جديدة من فكرة توانسة. كما كنا نحكيو الفلاحة secteur مهم برشا في سيدي بوزيد، هذاك علاش اليوم عندنا rendez-vous مع خالد بوشوشه اللي هو اخترع système نتاع ruche connectée et intelligente. خلينا نشوفوا كيفاش نجم يسهل خدمة les apiculteurs ومربي النحل. عسلامة. عسلامة محمد. Ça va؟ Ça va؟ مرحبا بك اخويا. والله الحمد لله، شنو حوالكم انتم؟ والله لاباس الحمد لله. خالد Iristech fondateur. نتشرفوا. نحن نعملوا تكنولوجي للنحالة، واليوم نحن في منحل خونا حمزة عنده ال brand نتاعو. Vas-y حمزة. حمزة سيدي بوزيد، هذه مناحل الرحيق. نتشرفوا. وننتجوا في العسل البيولوجي ونستعملوا في التكنولوجيا تاع Iris Technologie. باهي. Excellent، مالا باش نحاولوا نشوفوا comment ça fonctionne. اما نلبسوا les combinaisons قبل، voilà احتياط خويا. يلا هاي تفضلوا. باهي، هذه بيت فيها appareil Smart Bee. جربنا نحن من الاول، الحمد لله نجحت معنا ومعناها وزدنا شرينا appareil ات اخرين على خاطر بصراحة حاجة خارقة للعادة. وكل ruche لازم appareil؟ لا Exactement، مش كل ruche. ليه؟ سي ولا نحالو؟ انا بالطبيعة هو السؤال بتاع نحالو. لهنا السؤال هذايا باش يجاوبك عليه خالد. صح، شوف نحن كي حابين نصنعوا l'appareil نتاعنا صعيب تعمل في كل بيت appareil خاطر سولي غالي يعني. تكلف اي voilà، خاطر صار حتى نتاع التكنولوجيا يفهم le comportement général. شنو ننصحوا النحال؟ ياخذ quelques appareils يفرقهم في المنحل نتاعو على البيوت الضعيفة على البيوت القوية باش ينجم يفهم le comportement. ومن بعد avec ça كان تسرق partie ولا المنحل الكل، la probabilité la chance انه تكون فما appareil تكون ياسر قوية. واضح. باهي نشوفوا l'appareil اللي ان شاء الله المدخل الباهي. باهي، اول حاجة ساعة هي عندك l'antenne هذاك الهوائي هذا يجي في ال coin. نحن عملنا antenne. اي donc هذا l'antenne هذاك نحن بعاد. اي donc باش يبعث مش لازم يتحط لبرا، il suffit يتحط لداخل. D'accord c'est bon، نحطوه نحن ننصحوا نحطوه في ال coin جو باهي معناتها هي fonctionnel et cetera. D'accord. لهنا l'appareil ها هي كيما تشوف فيها. لنا تتحط l'appareil en fait باش ينجم يقيس la température l'humidité نتاع البلاصة هذه اللي هي مهمة ياسر في المنحل. باهي باهي نجموا نزيدوا ندخلوا capteur، نزيدوا نحطوا زاد capteur في ال couvain اكثر معناتها باش نجموا يكون عندنا précision اقوى. Précision اكثر. و bien sûr خاطر بكري ما قلناهاش الحكاية، ما هذا كل تبدا connecté ب application اللي هو باش النحال يبدا في الدار ويبدا عنده les alertes نتاعو. كيفاش تصير العملية؟ L'appareil يقرا les informations 4 مرات في النهار. يلمهم الكل ويبعثهم مرة في 30 ثانية. في المرة هذيك يجي للنحال les informations على المنحل نتاعو في النهار، الا اذا كان صارت مشكلة تحركت ولا حاجة يوليو يجيوه les alertes directes. باهي، وال autonomie نتاع ال batterie معناتها لازم يشارجيها ديما، لازم هذه خدمنا عليها الحقيقة برشا. لا l'autonomie نتاع ال batterie توصل تشد حتى 8 شهور. 8 شهور من غير ما تشارج. Batterie معناتها نتاع تليفون عادي خدمنا عليها، طورنا ال système نتاعنا باش يكونسومي le minimum que possible. Minimum. خاطر النحال مانيش نقولوا له كل جمعتين برا نمشي شارجي ال batterie. اي خاطر c'est pas pratique بالحق، c'est pas du tout pratique. باهي، مالا احنا نخليو نحل يرتاح شوية لهنا خاطر حسيت اللي قلقناه اكثر من اللازم، ونمشيو نحكيو غاديك tête reposée. OK. باهي حمزة، l'application هذه شنو بدلت لك في خدمتك وفي نهارك في ال quotidien نتاعك؟ اي ها باش نفهمك فيها. ريت l'application هذه و les appareils بصفة عامة رتحوني برشا، حتى في النوم وليت نرقد مرتاح، ما عادش نخمم عن الحل معناها السرقة على الحرائق على اي حاجة. صحيح، معناتها قلت عليه واحد عمل l'alarme في داره déjà يولي كي يمشي يصيف يبدا مرتاح. يبدا مرتاح صحيح، معناها sécurité ما عنديش مشكل، حتى كيف لا قدر الله تسرق نحل ولا حاجة. ما نتقلقش. خاطر تعرف حتى النحل نتاعي وين بال GPS. قبل. اي بال GPS. نجمنا شدينا السارق. شديتو سارق بال GPS، point GPS. باهي تو سي خالد، سي حمزه، معناتها هذا كله باهي، اما تو ذوقتوني العسل. donc نمشيو توا، تمشي تذوقني. نمشيو معنا ال local نتاعي غادي. باهي. باش نوريك كيفاش نعصروا. كيفاش من هذايا تنجم تخرج. انا جبنا معنا احنا ال ruche. عندنا تو. donc من هذايا باش تذوقني العسل. باش تمشي تذوق العسل وعلى عينيك. متفاهمين ما لا. هاي خويا مرحبا بكم في l'atelier نتاعي. بارك الله فيك سي. هاي تفضلوا. هاي عايشك. لهنا موجود كما تشوفوا، هاك تشوفوا العسل انواع واشكال، الشهد، حبوب لقاح، كل شيء موجود خويا، حاجة بيولوجية ممتازة طبيعية 100%. تو هذايا شهد جبناه في النحل. باش تورينا كيفاش باش نوريكم كيفاش نخرجوا العسل. كان تحب نعاونك اني بحذاك. ماذا بيا تعاوني يا خويا، يجي مرحبا بك. ريت هذايا يسموه ختم شمع النحل، لازم نحن نحلوه كيما تشوف كيما هكا. خاطر هو يظهر يابس. اي مسكر، هو ريت مسكر عليه النحلة باش العسل كي بالعين خاطر ما يتراش هكاك. كي تحطه في الماكينة يخرج هكا، ما يخرجلكش. اي فهمت. واضح به. هنا حليناها منا ومنا، نحطوها direct نحطوها في الماكينة، وبعد نكملوا نحلوا les cadres الاخرين، على خاطر الماكينة لازم تكون فيها 4 cadres، نحن عندنا 3 cadres. فرصتك اليوم. هذا قلت نتاع بردقان. هذا نتاع بردقان. مناحل الرحيق. بنين بنين بالكدا. مناحل الرحيق، معناها نحبوا ننشوا ديما حاجة بيولوجية. فهمتني؟ روعه والله. de toute façon ان شاء الله من بعد باش نعملوا formation باش نحكيو على حكاية ال GPS كيفاش نزيدوا نفهموا اكثر techniquement. باهي نمشيو لل centre. اي نمشيو لل centre. تفضلوا. عسلامة، مرحبا الناس الكل. خالد بوشوشه، fondateur PDG نتاع ايريستك. نحن شركة في تونس نصنعوا التكنولوجيا للنحاله. قبل كل شيء انا مهندس وجاي من فاميليا نحاله، بابا نحال، وفي 2011 خسرنا يمكن شطر المنحل نتاعنا في الشتاء. خممت وقت نقرا في الهندسة علاش ما نصنعوش جهاز ينجم يعطينا كانت فماشي مشكلة في وسط البيت. فالجهاز هذا يتحط تحت الكوادر ويقوم بقياسات درجات الحرارة، الرطوبة نتاع الخلية، الحضنه، الحرارة نتاعها، الرطوبة نتاعها، الصوت نتاعها، المكان نتاعها. اذا كان تحرك وين تتمس الخلية وتتحرك directement يجيك alerte وتبدا تتبع في الموقع نتاعها لين توصل. شادينا سريق بها déjà. خالد، كيفاش تعديت ال formation؟ لا c'était super bien الحمد لله. ما حسيتكش ال commercial اللي يحب يبيع اكثر من اللي يحب يفسر ويحب؟ اي بالضبط. est-ce que هذا تستعملوا كل ولكن في تونس معناتها خاطر انك تعمم معناتها généraliser الوحدة، par contre l'exportation نحن بالنسبة لنا استراتيجية. c'est une stratégie. تونس بالنسبة لنا هي دارنا معناتها، اسهل لنا برشا ناخذوا les remarques نتاع النحاله نتاعنا باش نجموا نزيدوا نصلحوا. c'est l'atelier. alors ماهيش علاقة مثلا commercial نحاول نبيع له فقط، non pas du tout. نحن des partenaires، هذه ثم client de confiance نحاولوا نبنيوه ياسر مهم حتى لينا باش نجموا نطوروا، وهكيك رانا طورنا تو عندنا الحمد لله هذه ال version numéro 4. d'accord خالد، en tout cas merci beaucoup. c'est un plaisir، مرحبا بك، نستناك في المنحل نتاعنا تطلع علينا. merci beaucoup. خالد، donc هذا المعمل اللي انتم تخدموا معاه باش تعمل ال boîtier نتاعنا يتولدوا. يتولدوا لهنا. بعد يمشيو بعدنا على العسل وعن الحل وعلى كل شيء. عسلامة عسلامة، مرحبا. مرحبا محمد. مرحبا. هو ال responsable تاع ال production، هو qui va contrôler la chaîne de A à Z، وهو il s'assure que معناتها في الاخر les devices نتاعنا les appareils يبداو لاباس عليهم fonctionnent bien. مرحبا بكم. عايش. نحو الحل نتاعك. الحمد لله. الحمد لله. donc oui les cartes تاع سي خالد يجونا لهنا. donc من الاول عندنا process post CMS باش تتعدى الكارت على ال ligne نتاع ال pose CMS. عندنا pose sérigraphie، بعد pose نتاع ال robot. ال pose معناتها باش نحطوا les composants électroniques في وسط الحاجة الخضراء هذيك اللي في plaque، نحطوا الكريم على ال plaque، من بعد نحطوا les composants. خالد، علاش يساعدك انت تخدم مع معمل offshore؟ Pour plusieurs raisons. الأولى en fait c'est la qualité وال professionnalisme. فما beaucoup de standards هنا qu'on applique اللي يخليونا نحن بينا نجموا نطلعوا ال produit نتاعنا لل international، ce qui est important. وثاني حاجة فوق زاد international، marché international. Lorsqu'on dit offshore, on dit l'international. نحن l'important بالنسبة لينا en tant que start-up, c'est de s'internationaliser. Alors بالنسبة لينا on doit passer par là obligatoirement. Donc لهنا c'est la partie intégration. C'est la carte نتاع سي خالد. اي voilà، هذا ال Smart Bee. Donc هذه Smart Bee دخلت لهنا، donc la carte elle est posée، intégrée. تتسكروا و contrôlée مريقله. دي بوصله هوني راهي. وصلت لهنا، c'est contrôlé، c'est bon. L'emballage هون يصير ولا يصير في l'emballage. حتى l'emballage هنا؟ كل شيء تخرج كارت، سواء هو باش يبعثها direct لل client نتاعو ولا يهزهم هو ويبعثهم. به. خالد، كيفاش ترى Smart Bee وترى les objectifs نتاعها à court terme، moyen terme و long terme؟ نحن pour le moment ركزنا من الاول على ال marché التونسي، خاطر ال marché local نتاعنا ما فماش d'autres solutions technologiques et cetera. ومن بعد بدينا نحاولوا نخرجوا لل international، نعملوا des projets pilotes، كيما حاولنا نمشيو للجزائر، حاولنا نمشيو للسعوديه، فرنسا، نيوزيلندا. هذه ال phase intermédiaire قبل ما ان شاء الله تكون l'expansion كبيرة نتاع ال marché نتاعنا. نحن توا on est en quelques centaines d'appareils connectés، de ruches connectées. On estime السنة نوصل اكثر من 1000، وفي ال plan نتاعنا العام الجاي اخر عام نكونوا peut-être 5000، حاجة هكا. Un peu partout. Bien évidemment المعلومات نتاع المربي النحل نتاعنا محفوظة سرية وكل شيء. ال business model نتاعنا نحن ما نبيعوش les informations اللي عندنا، ما نبيعوش ال données. نحن وحدنا نخدموا بال données هذيك باش نطوروا القدرة نتاعنا انه نفيقوا بالمشاكل وشو هما الحلول اللي نجموا نعطيهم et cetera. Par contre بيوع les données، c'est pas notre politique وماهيش باش تولي en fait، خاطر اول حاجة c'est des données privées نتاع l'apiculteur، كيما وين باش يحط، البلاصة اللي باش يحط فيها، قوة المنحل نتاعو et cetera. C'est des données personnelles نتاعو هو. نحن on est peut-être la seule entreprise في l'Afrique، في ال région MENA وعند العرب اللي نخدموا في الحكاية هذيا، يمكن parmi les rares في العالم à l'international اللي وصلنا لل produit نتاعنا وصلنا un peu mature، اللي توا نتعداو به معناتها des milliers d'appareils، مش نحكيو quelques dizaines ولا centaines. باهي باهي. En tout cas نتمنى لك حظ موفق، ونجموا بالك شي عام جاي، عامين، 3 سنين نبدلوا l'esprit هذا كله ونلقاو حاجة اقوى، بالكش المعمل نتاعك انت carrément، علاش لا؟ يا ربي عايشك. Ce fut un plaisir. En tout cas le plaisir est partagé خالد، و bonne chance. À très bientôt. عايشك، merci beaucoup. في تونس كما في العالم، تطور طرق الإنتاج الفلاحي مهم برشا للنمو، طرق تزيد في النجاعة وتحسن ال productivité، وهذا اللي كنا نشوفه فيه مع ال startup هذه اللي تعاون الفلاحين ومربي النحل باش يواجهوا التحديات الموجودة. فلاحة ذكية للناس الكل وخدمتها تبدأ من تو. وهذه هي فكرة توانسة.